الموت لك هامد الدهز السلاطين ولك حزة ما تدري الناس عنها ولك ضربة تقطع أحبال الشرايين ولك طعنة ما غيرك اللي طعنها ولك ضربة بالهند والسند والصين والغرب وبشام الديار ويمنها ولك صدمة تفجع قلوب المحبين ولك خطفة ما ينفع الحرص منها هذا انت بس المشكلة عندك لاهي نركض ورا دنيا رخيص ثمنها.